وسهلا بكم في منتدى الجامعة العراقية، وحياكم الله. رمضان كريم، صيام مقبول وفطور شهي. نقدم لكم هذا العام حزورات رمضانية، راجين من الله أن تنال إعجابكم. يا الله، ام علاوي، ام علاء. هلا. تسمعيني؟ الله يساعدك. هلا بيك، شلونك؟ الله يخليك، شو اخبارك؟ شلون؟ تغديت؟ شو؟ لا والله، شو سويتي لنا غدا اليوم؟ يا ابو علاء، غير تاكل برا، هسه انت ما تدري بحالتي، من يوم باك ذهباتي اني هذا حال الضيم حالي. يا غدا اقوم اسوي غدا اني هسه؟ يا ام علاء شلون يعني؟ يعني مس راح الذهب، شو نسوي احنا؟ نضل هيك يعني؟ شوفي حال البيت، شوفي وضعية الاطفال اللي صار بينا، يعني الذهب لو احنا يا ام علاء. ما اقدر، ذهباتي قدام عيني، راحت دانا اللي اعطتني اياها امي، راحت المحبس اعطتني اياه بيبيتي، من يعوضني؟ راحان فدوة يا ام علاء، الك الذهبات. شوف بيت ابو عباس من اشتغل رجلها صار بيهم، من راح قام يشتغل بالتجارة وخسر اللي عنده والما عنده، وهسه حال الضيم حالهم. شوفي وضعيتهم شلون. شو اقول لك يا ابو علاء، ذهباتي ما اقدر انسى. يعني احنا لو الذهب، يعني شوفي وضعية البيت شلون وضعنا، شلون امورنا، شوفي الاطفال هملتيهم انتي. زين ما يصير هيك يا ام علاء. شو اسوي يا ابو علاء؟ شو اسوي؟ ما اقدر انساها، ما اقدر. والله يا ام علاء ما ادري شو اقول لك، بس اقول لك اني ما طول انتي سالمه واحنا سالمين وجهاننا سالمين ما تسوى. نسيتي ابو محمد؟ نسيتي من اندعمت بنتهم؟ اي والله، وانطوا كل اللي عندهم على العمليات وعلى الاطباء، وباعوا ذهبهم وباعوا ما خلوا. احنا الحمد لله ما طول سالمين. شي يسولفون وشي يضحكون بيا حالهم، بنتهم حالتها خطرة، احنا قلها الحمد لله والشكر يا ام علاء. قولي يا الله، وبعدها الدنيا بخير. زين شوف يا ابو حمزة من راح باع الذهب مال مرته اخذه وباع بيته وراح طلع متزوج بالخارج. اوف هاي شو؟ زين هاي صار له تقريبا 6 اشهر. وعد عايش ما مات؟ هي عايش طبعا عايش. زين بس مرته حال الضيم حالها، روحي شوفي حالها الصاير بيها. زين حال الضيم حالها، خطيه قاعده. احنا الحمد لله والشكر، انت قاعده، انت سالمه، اني سالم، جهاننا سالمين، اللي راح يتعوض الرجعه، نجيب بقده مرتين، بس احنا سالمين يا عيني. اي والله يا ابو علاء شوي ريحتني بهذا كلامك، يعني شوف مصايب العالم. شو نقول؟ نقول الحمد لله. هسه اني اقوم الحمد لله والشكر، اسوي لك غدا، ذاك الغدا الحلو. اي والله اريد غدا وجاي تعبان اني، وتقومين تسوي لي غدا من ايديك الحلوه هسه وترتاحين، والدنيا كلها ما تسوى، ما تسوى. زين فدوه الك الراح. من عيوني عيوني ابو علاء، تدلل. علاء، شلونك؟ شخبارك؟ لا لا، انت اليوم وجهك منور ودا اشوفك فرحانة. تعالي احكيلي شنو اللي صاير وياك. هلا بأم حيدوري الوردة، احكي لك الحمد لله والشكر. ابو علاوي ريحني بكلامه، سولف لي قصص، الحمد لله ارتاحيت وشفت الذهبات ما تسوى ازعل عليها. احنا جبناها مو هي اللي جابتنا. ان شاء الله مدام وجود ابو علاوي يعوضنا عن كل شيء. اي والله خيتي، صدق والله. ليش اكو شي يسوى هسه؟ حبيبتي انتي ودائما شوفي غيرك، صدق يقول المثل والله. والآن بعد أن استمعنا إلى قصة المثل، مطلوب منكم أن ترسلوا الإجابة لنا، وهناك جائزة تنتظر الفائز في أول أيام عيد الفطر المبارك. مع تحيات منتدى الجامعة العراقية.